بوتوكس من حته scientific هقول لكم طلعوا البيبر دي. Please take a photo of it. It's one of the most amazing papers اللي قدمت الميزو بوتوكس in a very nice way. دكتور وو حقنت كام حاله؟ بصوا الرقم الرهيب اللي هي حقناه 1867 patient. نشرها في مجله اي كلام ابدا، نشرها في البلاستيك reconstructive surgery, so it's a very prestigious journal and I think it is really deserved منكم انكم انتوا تنزلوها وتقروها. من احلى الصور بقى في هذه البيبر is this one. ليه؟ هي الست ملخصه what is the difference between standard botox and المايكرو او الميزو بوتوكس. الستاندرد بوتوكس زي ما احنا عارفين بيتحقن in large units نسبيا بالنسبه للمايكرو بوتوكس and it is injected in a muscle. فلما بيحصل diffusion هيحصل diffusion جوه المسل ويبتدي يحصل weakening and relaxation of the muscle، وعشان كده بيحسن الدايناميك wrinkles. طب لو هحقن مايكرو بوتوكس او ميزو بوتوكس I inject superficial في قلب الديرمس I'm not in the muscle خالص and I inject micro droplets، وبالتالي الديفيوجن بتاعها لما بيحصل in a very superficial level هيعمل relaxation فقط للsuperficial fibers of the muscle. الديرمس فيها الجلاندز كلها وبالتالي هيبتدي يحصل deactivation للسوات والسيبيشيوس جلاندز، وطبعا السكين فوقيها هيبتدي يحصل له contraction. This is why لما نيجي نتكلم على uses of mesobotox هتلاقوها كتيرة جدا. هتلاقوها من أول الليفتنج بيقدر يبتدي يحسن الستاتيك رينكلز اللي ما كانش يعني دايما بنقول بوتوكس is for dynamic، هنا بقى ابتدى يحسن الستاتيك رينكلز، ابتدى يوصل لأماكن ما كناش بنقدر نوصل لها عشان خايفين من complications اللي احنا بنتكلم الأكورديون فيس امبروفمنت. ما ننساش إنه بيقلل السيبم برودكشن، وبالتالي الناس اللي هي عندها oily skin هتسمعوا عنه في الأكني، في السيبوريك ديرماتايتس، في البور ريفاينمنت، نتائج لطيفة جدا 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 احنا مسجلين عليها رسالة في القصر العيني. بيقدر يقلل الاكراين سوات جلاندز، وبالتالي الناس اللي عندها فيشل هايبر هيدروزز بيتحسنوا لما بنحقن لهم ميزو بوتوكس، وبالتالي نقدر ان احنا نقول it has so many applications. انا في وجهة نظري من احلاهم الروزيشيا والفلاشنج رهيبه، بيبرز قليله 12 بيبر على الميزو بوتوكس في الروزيشيا والفلاشنج. طب لو ما عندناش جهاز بالس داي ليزر ب 2 مليون جنيه، this is a very nice substitute وبيقعد الإفكت بتاعه ب9 شهور. هنتكلم على كل دول النهارده؟ لا للأسف we don't have time، وبالتالي أنا اخترت النهارده إن احنا نتكلم على واحدة فيهم اللي هي الليفتنج، خلاص، ونأجل الباقي للcoming courses. بس it is amazing. I want you to be familiar with it and do it في العيادات بتاعتكم. هنتكلم على اللور فيس اند نيك ليفت اللي هو بدايه الميزو بوتوكس. It was the standard thing for the meso and micro botox. لو انا عايز اعمل lifting to a face خلاص in a meso او micro botox way، ايه الاريا اللي هحقن فيها؟ هحقن over the platysma خلاص. طب هنجيبها ازاي؟ الابر بوردر بتاعي بيبقى حوالي 3 finger breadth above the mandible. And then I will tell my patient ان هو يعمل راسه قوي عشان اقدر الاقي sternocleidomastoid muscle واعمل العلامه الثانيه بتاعتي. ارجع ورا الدي او، يعني تقريبا بنزل مع nasolabial fold لغايه تحت واحط الخط الثاني بتاعي and then all this will be a safe margin. يبقى السيف مارجن بتاعي is actually all the neck, الدبل chin 3 سنتيمتر above the mandible، وكده الناحيه الثانيه كمان. So we don't have هنا no go areas. ليه ما عنديش no go areas؟ Because we're not injecting in a muscle, we're injecting in the dermis in very small doses. فهنا ما عنديش المخاوف بتاعت الريجولار botulinum toxin. اوكي؟ طيب ادي اول معلومه. Where are we going to inject? How to inject؟ البيزك بتاعنا البيبر اللي اتفقنا عليها بتاع الدكتور وو is very nice. انا مش هدوب البتاع كله، انا هاخد my regular botulinum toxin هشد منه في السرنجه بتاعتي 20 to 30 units. تمام؟ هكمل ال1 ml سلاين. ممكن اكمله اناثيزيا، لا مفيش فرق كبير. ممكن اكمله نون كروس لينكد هايلورونيك اسيد وبالمره ابقى حقنت بوتوكس مع نون كروس لينكد هايلورونيك اسيد، مفيش فرق كبير. طب ممكن ان انا ادوب ده على بي ار بي؟ لا، قال لك البي ار بي في بعض البيبرز قالت انه بيقلل شغل البوتولينم توكسين، فانا هكمل بقيه السرنجه بتاعتي سيلاين. تمام؟ طب نحسبها 1 ml
بقى متدوب فيه 20 ل 30 يونتس من البوتوكس، 20 على 100 بقت كل واحده فيهم فيها 0.2 ل 0.3، كل شرطه من السرنجه دي فيها 0.2 ل 0.3. يبقى انا هجهز سرنجتين بهذا المنظر. خلاص، كل سرنجه فيها 20 ل 30 يونتس من البوتوكس، هكملها سلاين، وبقت كل شرطة عندي فيها من 0.2 ل 0.3 حسب انت مدوب 20 ولا 30 يونتس. واضحة؟ بيرفكت. هعمل ايه؟ كل شرطة فيها كام انجكشن؟ فيها 50 شرطة، فبقيت هحقن 50 يمين و50 شمال with a total dose of 40 to 60 units. ده البيز بتاعنا في حقن اللور فيس and neck lifting with the mesobotox. هرجع أكد you are injecting very superficial، يبقى لازم أشوف بلب، and you're injecting micro injections. يبقى أنا حقنت 0.2 ل 0.3 units of botox per بلب. يبقى انت كده وفيت الكونسبت. حقنت مايكرو انجكشنز وحقنتهم فيري سوبرفيشال، يعني بلابنج بلابنج بلابنج. لو ما شفتش البلابنج you are too deep and this is how you should inject a micro او ميزو بوتوكس. تمام؟ طب كلمة صغيرة، how does it work؟ Platysma is a muscle that has two layers, a superficial layer that is inserted في الديب layer بتاعت السكن and a deep layer هي اللي عاملة السنجنج على رقبتنا. With time اللي بيحصل shortening في المسل دي، تمام؟ فيبتدي يحصل blunting في السيرفايكومنتال انجل، يبتدي يحصل جاولينج لانها بتشد على وشي من فوق، ويبتدي يحصل contraction حتى في السكن اللي فوق الشست. This is with time. طب لما اجي احقن الميزو بوتوكس بتاعي بحقنه superficial، فالسوبرفيشال لاير بتاعت المسل بتريلاكس، وبالتالي الهوريزونتال لاينز بتتحسن، الكونتراكشن بتاع السكين بيبقى اظرف، والديب لاير بتاخد الابر هاند وتعمل كونتراكشن فتعمل مور سنجنج على النك بتاعتي. This is how it works and it's called platysma effect. This is one of the cases اللي هي نشرتها دكتور وو. It is really impressive. طيب السؤال بقى، اعمل ميزو بوتوكس ولا نفرتيتي نك ليفت؟ خلاص؟ نفرتيتي نك ليفت ما هياش حاجه دارجه، it is a scientific term، والدوزز بتاعتها بتتراوح من 20 ل 120 يونت. we're gonna talk about it later. يعني you will find a variety رهيبه في البيبرز، لكن البيزك كونسبت بتاعنا انها بتتحقن in a muscle. Nefertiti neck lift is a regular Botox injection, so it is injected in a muscle. بتتحقن في قلب البلاتيزما muscle، بتتحقن في قلب الDAO muscle، وتتحقن في قلب المنتالس muscle. وقلنا الدوزز مختلفة. نيفين اوريدي كانت قايله لنا البلاتيزما how to inject it، السيفتي زونز بتاعتها، وبالتالي مش هعيدها. I'm just showing you عشان تفتكروها معايا. اوكي؟ والنفرتيتي ناك ليفت اللي هي بنوصل بيها للجو لاين، كل ده نيفين كانت قالته. طيب بالنسبه بقى للديبريسور انجولاي اورس، احنا عارفين ان this is a muscle موجوده في ال lower part of the face، ده كله هيكون advanced، لكن عايزين بس نعرف بس كده هي هنحقنها فين لو حبينا نحقنها. في طرق كتيره جدا لحقن الدي او، لكن اهمها او اسهلها هحكي لكم على طريقتين منهم. خلاص؟ دي او اسهل حاجه انك هتقول للعيانه بتاعتك قولي لي انا عايزه مني ايه، اللي هي just you know this look. خلاص؟ عشان خاطر تعملوا augmentation للدي او muscle. الدي او muscle ممكن تاخد 1 سنتيمتر lateral للانجل اوف ذا ماوث، وانزل 1 سنتيمتر لتحت، احقن superficial you're not injecting deep، وهتوجه السن بتاعك lateral. ليه؟ لأن simply medial وديب ليها في الديبريسور لباي inferioris muscle and you don't want to inject this muscle, you want to inject this muscle. فأنا عشان خاطر inject this muscle وابعد عن الديبريسور لباي inferioris لازم هحقن superficial ووجه السن بتاعي to the lateral part واحط ال 1 لل 2 units بتوعي. طريقة تانية إن أنا همشي مع النيزولابيال فولد لتحت وابتدي اطلع 1 سنتيمتر above the mandible واحط البوينتس بتاعتي عند الماكسيمم بوينت اوف انجكشن. سهله؟ طب بالنسبه للمنتالس ماسل، المنتالس ماسل اسهل طريقه انك تخلي العيانه بتاعتك تعمل اللي هي اكنها مبوزه، عارفين اللي هي دي؟ She just everts her lower lip. So she exaggerates the mentalis muscle. You hold البلج بتاع المسل في ايدك، always inject في اللور belly بتاعها either على الناحيتين أو sometimes تحقن في النص. It doesn't really make much difference according ال pattern of contraction اللي احنا ايه شايفينه. So
Mesobotox versus Nefertiti neck lift. Which way should we go? A very nice study اتعملت 2018 كان الراجل عمل حاجه اسمها كروس اوفر ستادي. كروس اوفر ستادي جاب ناس حقنهم ميزوبوتوكس و